واش نقول لكم؟ صباح الخير ولا نقول لكم صباح التعب وتمارة والشحط ديال الطريق. انتم تبارك الله ما شاء الله. مهم الحبايب ديالي، كيف راكم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير كيدوزوا الايام ديالكم. هانتوما تبارك الله ما شاء الله. جبرتونا اليوم انا واسامة ان شاء الله باذن الله غادي نمشيو لتطوان. صراحة ما نكذبش عليكم والله ما خصني نمشي يعني ما كرهت ما نمشي صافي، يعني ما توحشتش المدينة والله ما توحشتها ولا توحشتها، mais ضروري لازم خصنا نمشيو حيت انا عندي السلك خصني نزيرو، وفي نفس الوقت اسامة جات له الخدمة. مادام اسامة جات له الخدمة كان غادي يمشي، فقلت اللهم ونمشي معاه. يعني ما اصلا انا ثاني تعطلت، خاصني نزير على 15 يوم، دابا غادي شهر على داكشي. هانتوما تبارك الله شوف الشهر ديالنا فين هو، وشوف شحال الطريق جينا. شوف مشينا وعاد جينا مع ال chantier مع la piste ليهان، وثاني رجعنا من هنايا تايده، ومازالين طالعين. غادي نطلعوا حتى للشريعاد، عرفتوا؟ غادي نطلعوا حتى للشريعاد، يعني حتى القمه هذا الجبل حتى الراس ديالو. هادي غادي نبقاو ماشي في هاد المنعرجات وهاد العقبة واحد العقبة. واخا بالكم الكاميرا بان يعني كنقولوا حنايا تواطيه واحد شوية، mais والله العظيم العقبة تخيلوا، والله العظيم القلب ديالي سكت مع ضيق التنفس، واحد الاحساس بلا ما نقول لكم. mais الحمد لله الحمد لله الحمد لله. اسامة لا كيفاش العشية كيضحكني كيقول لي والله الا ديك كان كيوقع لي شحال هادي اخوتي ملي كنت مازال كنقرا، كنطلع على رجلي الشريعات من كثرة التعب والعيا والوهم فكيكون في الدماغ ديالي واش صمتو بما جا موراي، كنبقى نسمع الزهير وكنوقف ونسمع ونقول ونجبر لا زهير لا والو، غير كنتوهم. اول مرة هيداك اسامة كيقول لي اسمع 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 الزهير، ونوقف نسمعو كنقول ما كاين والو، عاود نمشي ويقول والله الا كنسمع الزهير. اول مرة حسيت راسي ندمت علاش ما جبتش الموطور الصراحة. على فكرة بعداك مزيان ما جبتي هاد الهضرة هادي الموتور. بزاف الناس معتقدين باننا بعنا الموتور ديالنا، راه الموتور ما بعناه ما والو. الموتور صراحة يعني خليناه في بوحمد في واحد الكراج، حيت السلسلة ديالو ها هي، حيت السلسلة مؤخرا ولات كطحنا بزاف، فقلنا نخليوه تما كاين حتى نعدلوا له السلسلة ديالو ان شاء الله، سلسلة جديدة، ومن بعد نقدروا نطلعوا معنا للجبل، حيت طريق للجبل vraiment مكرفصه بزاف، وراكم عارفين يعني la piste الحفاري الحجار الحافة، يعني فهمتي الحافة كاينه في طنجه ياك، الحافة هي اللي عندنا هنايا، اما كاع الحافة المساريه هنا التفافه تجي في السلافه ديالك. والله العظيم صراحة ما نكذبش عليكم اخوتي، والله فاش شعلت الكاميرا حسيت براسي تونست معاكم. قول قبيلاتي كيفاش كنت ماشية قبل ما نجبدوا الكاميرا، كانت علي نبكي ليه، كنقول له انا قلبي عيسكت، انا قلبي عيسكت، وبالفعل حسيت بقلبي عرفتو. سبحان الله فاش جبت الكاميرا بديت كنتحاور معكم هيدا، كنحس وكانكم ماشيين معنا هكا مواسين مع بعضياتنا. الحمد لله بقينا كديما sport بزاف، sport واعر صراحة. هذا هو الجبل علاش حلو. تبارك الله شحال ضربنا الطريق الهيه، وجينا جينا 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 جيناكم. شوفوا تبارك الله الجبوله، شوفوا الجبل اللي فاصل ما بيننا وبين بني منصور. تحت وتحية كبيرة لكل المتتبعين ديالنا فين ما كانوا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. قل والله بصح والله ما سمح لي تكذب عليا، وشكون غيكون خارج من هنا اصلا؟ يا ربي وكون حبيبي كيصوني علينا، يا ربي يا ربي يا ربي. هل الو الو حبيبي، صباح الخير، كي صبحت؟ لاباس بخير؟ الو الحمد لله. هبط ابو احمد ولا والو؟ ها هايداك قلت كما توصلنا واخا 10 عاد، قلت كما توصلنا 20 عاد، حنا دابا في شفطيط، حنا جبرتينا تقريبا عند الحميد وصافي. الله يرحم لك الوالدين، يلا الله معك. يا. واخبارك ماشي ابو احمد غير شريعه. مشكلة، المهم ما نطلعش. ها التليفون ديالك. المهم ما نطلعش هذا الحق. الصراحة الحمد لله. رجعنا أننا واحد حققنا الامان. واحد الانجاز، تبارك الله علينا. اش من انجاز؟ تخيلوا دابا حنا فرحانين مشكلة ومازال ما ضمناش راسنا، حيت حتى شريعة يقدر يجي transport يقدر ما يجيش ونرجعوا بحالنا حتى للدار. دابا حاليا حنا نقول لكم يعني ما بين شريعة والدار ديالنا قسمنا الطريق في النص. عيط لحبيبي فصراحة قال لي انا ما ماشيش عندي شي شغل، قلت له واخا وصلنا غير شريعة، حيت vraiment بقى واحد العقبة بلا ما نقول لكم، بقى واحد العقبة بحال هاد الجبل اللي كتشوفوا فوق منا. قلت له وصلنا غير للشريعة، قال لي واخا. هذاك الشيء فرحنا الا وصلنا الصراحة على الشريعة، يعني فوتنا العقبة. راكم عارفين انا الصراحة لي انا بالطريق ما عنديش مشكل، والله ما عندني ولو ادنى مشكل، mais المشكل ديالي بزاف الناس كيقولوا اختي مليكة واش عندك، واش فيك الضيقه ولا شي حاجة. انا ما عرفتش واش هذه ضيقه واش شي حاجة، صراحة ما عمرني مشيت عندها للطبيب. صعوبات في التنفس، فهمت؟ مؤخرا ماشي بزاف مشيت للطبيب، قلت راه نسول زعمك، فقال لي الطبيب قال لي انتينا يعني حالي بسبب التوتر وقع لك هادشي. قلت له انا يعني من صغري ماشي توتر حتى دابا عاد باش يشبرني توتر ولا صح. قال لي انتينا التنفس ديالك يعني شنقولوا كيفاش اسامة، قال لي يعني التنفس ديالك ماشي طبيعي، انتي واخا تكون جالسة، قال حنا كنتنفسوا طبيعيا مثلا عادي، ولكن قال لي بالنسبة لي انا كنتنفس بالمشقه، بحال شي واحد ملي كيجري وكيتعب، بحال انت مثلا انسان طبيعي الا جرى وتعب كيبدا يدير داك علاش هي، حيت هذاك التنفس ديال المشقة، في حين انا داك التنفس هذاك واخا نكون جالسة كنتنفس يعني بصعوبة، يعني وكانني كنجري ولا، اما بالك اما ملي كنتمشى ولا ندير شي شقه شحال نقول لكم، يعني ربي هو اللي عالم بيا وصافي صراحة. mais الحمد لله الحمد لله الحمد لله. تهاوت معكم اليوم بزاف بزاف، كنت عندي في هذا الفيديو هذا نجاوب على الاسئلة ديالكم، mais ان شاء الله ضروري غندير فيديو غادي نجاوب على جميع التساؤلات ديالكم اللي كاينه في كومونتيرات اكيد، وفي نفس الوقت مني ندردش معكم حيت vraiment توحشت ندردش معكم. الله هانتوما تبارك الله مازالين ماشيين على رجلي. اوه لا خلعه يا خوتي، شوفوا الحية، الفرق بالحيه ستيتو. شوف هذه بحال هذا زدت عليها شي طوموبيل باقا رطبه رطبه. شوف شفتو كيشني مزوقه، كيتحاب لي باقا بالروح، كنت نقول لكم الحية كيتحاب لي باقا حيه. بسم الله الرحمن الرحيم. تخلعت الله يلا مازالين ماشيين. فيها الخوف الخوف الخوف، الحمد لله والنهار كنضحك معكم وصافي. حتى بالليل فعادي جدا اننا ندوزو من هنا. ها انتم خرجنا من الظلمات الى النور. شوفوا كنت في الوسط هاد البلاصة هادي. اسمع واخيرا حان الفرج. انا صافي قلبي سكت. اسمع حنا لاباس عليك؟ لاباس صاحبي انا. انتم حاليا حنا وصلنا لشريعاد، شريعاد وما ادراك ما شريعاد. كنتسنى واحد transport يجي دابا، عاد شفناه راه فيناتي صراحة. والله الا الله يرحم لك، الله يرحم لك الوالدين حبيبي، الله يجازيك بالخير، الله يعطيك الجنة صراحة والله العظيم. شنو نقول لك، فكيتينا صراحة. اخيرا وصلنا لبو احمد الموتور ديالنا، توحشناه بزاف الصراحة والله العظيم. جينا سبحان الله مع راس وراس تقاضى نيشان، فغادي نخلصوها ان شاء الله باذن الله مع ان شاء الله حالنا بو احمد جديد الحمد لله. كنا نطروا التصريحات وغادي نشدو طريقنا لتطوان ان شاء الله. واخيرا اسامة خرج صراحة تعطل عليا والله عيد مسينو. يو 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 يو. واحد الموطور ديالك ياك. انتم الحبايب ديالنا، كما كتشوفوا الصراحة جينا شاركتوا معنا الطريق ديالنا الطويلة اللي ضربناها على رجلينا انا والزوج ديالي، وصلنا لمدينة تطوان. وهذا الفيديو هذا كنكمل لكم صراحة من بعد تقريبا وقيلا شي 4 ايام ولا 5 ايام. جينا عند اختي فاطمه، مشينا لطنجه عند اختي مفضله، هبطنا لمرتين عند اختي ناديه، واليوم شاءت الاقدار اننا نجيو عند اختي دينا. صراحة عرضت علينا الغداء انا واسامه، فالله يكثر خيرهم، الله يجازيهم بالخير. كما كتشوفوا تبارك الله الطابله عامة ما شاء الله، وماشي كلشي على الطابله، وانما يعني الطابله كتعبر على التكريم ديالهم لينا، على انهم كبروا بينا، والله يجعلها دائما صراحة الله واحد العلاقة بيناتنا تكون موده وحب، والله الله يدومها محبة بيناتنا. اذا كيقولوا لا وراه اختي دينا صراحة واحد الانسانة حشوميه، والله الا تعرفوا على القناة ديالها تلقاوها عندي في اول تعليق مثبته، واكيد عاد تلقاو ان شاء الله فيديو في صندوق ديال الوصف تعرفوا عليها وتعرفوا على المحتوى ديالها وشجعوها ب les likes، كومونتيرات، باش ما بغيتو، راه ما خاسرين والو. السلام عليكم متتبعين اختي مليكه، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير والاخير احسن الاحوال جيدة يا ربي. كما كتشوفوا جات من عندي مليكة، مرحبا بها والف مرحبا. بارك الله. والف مرحبا. ما تديوش عليا اخوتي، راه باقي كنحشم. والله العظيم نهار كبير هذا ملي جاتنا عندي، ما تصوروش الفرحة اللي فرحت بها والله الا، وكنتمنى الله تقبل عليا والله الا، ومرحبا بها. لينا الشرف اننا نتعرفوا على ناس بحالهم، ومن هذا المنبر كنقول لك مرحبا بك والف مرحبا ثاني في القناة ديالي. رحبوا لي، الله يرضى عليكم الاخت دينا صراحة. شكرا لك، والله يجعلها علاقة كلها موده وحب وتقدير بيناتنا، ولينا الشرف تعرفوا على ناس زوينين بحالهم صراحة. مرحبا بكم الف مرحبا. بارك الله. انا فرحان وخي اسامة والله الا شكرا لهم بزاف والله. بارك الله. تحياتي لهم، كنقول لهم هذا المنبر هذا، وشكرا لكم كاملين. حشوميه اليوتيوب. حشوميه.